أول عمرة تطلعيها في حياتك، وأول عمرة بعد مرور 3 سنين تقريبا على استشهاد أحمد، لما اختليتي بنفسك عند الحرم، الدعوة بقى اللي منك لربنا على طول، قلتي ايه؟ اقول يا رب احمد وعمر، يعني حتى مش عارفه اقول لا فضلهم ايه، فاما اقول احمد وعمر يا رب، بس احمد وعمر بس ربنا يحفظهم يا رب، اقول طبعا اجمعنا باحمد بسرعه، ربنا نفسي يديك عمر الصحة يكبر وطولة بسرعه، العمر وتكبري عمر، نفسي عمر، امنيتي برضه نفسي عمر بسرعه يبقى اشوفه عريس بقى، يبقى نفسي ربنا اتجوزه بسرعه، يخليكي لعمر وتفرحي بيه وبأحفاده بولاد ولاده اللي هم برضو هيشيلوا اسم أحمد، اللي هم برضو هيشيلوا اسم أحمد. ومفكريش دخلك دلوقتي هو المرتب بس، صح؟ الحمد لله المعاش. يعني هو بحب اقول عليه مرتب برضه تقول عشان المرتب. بقول ما انا بحبش عرفت، انت قلتي لي مرة انا ما بحبش اقول متوفي، لا خالص، بحب اقول الشهيد. يعني حتى مش بعرف والله، يعني حتى بقول لحد الله يرحمه مش بعرف ارد، يعني الحمد لله الحمد لله الحمد لله. ده القميص اخر قميص كان لابسه ورايح الشغل، بس مش راضي يغسله ف ريحته جالي في العربية، لما جت العربية كانت في الشغل، فجالي الطقم اللي كان لابسه هناك، راح هناك كان رايح ملكي وغير هناك ميري، فجالي الهدوم اللي كان لابسها في العربية، انت محتفظة بيه بريحته لسه، لا ما ده عادي اقعد اتخدني اقعد اتخدني على طول، وشايفاكي عاملة كمان صورته على المخدة. من جنبها شفتك انت وانت بتبوسي فاكرها ان هو ساعة ما انا كنت صغير، انا وبابا وماما كنا بنروح الملاهي، وكنت بلعب كل الالعاب وبابا كان بيلعب معايا، وكان في العاب زي الرماية وكده بابا كان بيلعبها لي. بيعلمها لك، وانت كنت شاطر فيها ولا ما كنتش شاطر؟ لا كنت شاطر. لسه بتلعب الالعاب دي؟ طيب قولي كمان ايه اكتر حاجة فاكرها. اكتر حاجة فاكرها ان هو في اخر شهر بابا وداني الملاهي وكل حاجة كانت حلوة وبس. وعرفت ان انت رحت عملت عمرة ولا حجيت؟ حجيت حجيت. عملت عمرة، ماما بتقول عمرة مش بتقول حج، بس انت هما الاتنين بيتحسبوا زي الحج. ولبست بقى الاحرام كده، الرشال الحرام الابيض دوت، ورحت دعيت لبابا هناك. طبعا قلت ايه بقى؟ انا عاوزاك تقولي بالظبط اللي حصل بالظبط من اول ما رحت. رحت هناك، كان المفترض ان انا ادعي باي حاجه من اول ما انا ما اشوف الكعبه، فدعيت ان هو ربنا يغفر لي انا وماما وبابا ويودينا الجنه معايا. تروح عشان تروح عند بابا. وحشك بابا يا عم يا عمر. اه بيجي لك في الحلم كتير.